يا نسولك اخويا الله يحفظك. خويا شنو بان لك اخويا في هادشي هذا اللي داير دابا عندنا في اليوتيوب اخويا الفضائح هاد هو يا مادي شنو بان لك فيه اخويا الراقصه؟ تيني على الديسك ديال عدياني تيني ما عندي اسمها مسح الكابا بالكيس هويا ما سيدي خويا تيقول لك حمقى ياك وحنا قلت لهم شحال هذيك المراه مريضه تيني وهي راه ماشي مريضه حمقى ولا باش نقول لك مخرجين لها الدواء ومخرجين لها هادي داكشي عبلان راه انا كنمشي نتعصب ونمشي عند الطبيب وندير له معصب وهذا غيخرج لي الدواء اش غندير لك انا غنديكلاري بكم غندير لكم داك التحوميق ديالها. اول حاجه غنقول ليها كنتي كتخرجتي المره الاولى بفيديو كتقول لي انا عاونوني وهادي خرج فيا خرجتي بفضيحه ديال الراقصه اهويا منين دخلتي الفلوس في اليوتيوب دخلتي 10 المليون الدقه الاولى وشويه ولات المليون كتجيك غاليه. انا نقول لك واحد الحاجه قبل ما نهضر عليك، اول حاجه هذوك وليداتك وبنتك الصغيره وهادي كره دابا فلوس تدخل عليك المليون خدمي ديك المليون وبقاي تخلصي منها الكرا ولا ماشي تخسريها في القهاوي بلا ما نقول لك القهاوي انتوما فاهمين. باش نقول لك قلتي عادل الميلودي خصني يخلصني خصني يدير لي تعوجي في فمك ما مركشيش نهار اللي جيتي الفيرما عند عادل الميلودي كي جيتي ركبتي في التران راه باقي اللايف ديال التران زي في التران جالسه في بروميير كلاس ما عارفاش كديري التشبوهين راه باقي اللايف وانا نجبدهولك راه فيديو كاين جيتي كي جيتي ما نقولوش لك داوك الصالون الحمام ما عمرك دخلتي وقال لك الصالون في قناطره وهذاك بعدا نهاد اللي جات صايبات لك كتصايب لي زارتيست كبار ونهاد معروفه عندنا في قناطره تحيه اختي نهاد اللي صايبات لك انت راه الفيديوهات مازال عند نهاد في القناه ديالها تقولي انت الحوت وكليت هذاك الحوت والعدس الحوت شكون اللي كلا هذاك المش عطينا على المش كلاه قالت لك كليت البيض ما مركتيش ما حسمتيش فين دخلتي فين نعستي الناموسيه اللي نعستي فيها ما صورتيهاش هي كنتي تقولي غنهضر باش تهضري تتنقزي على عادل احسن لك الشراب غنيتي معاه وزدتي تشهرتي اما باش تلوحي فيديو عندك ديال عادل راه ما غتلوحيش الفيديو عندك ديال عادل واش سميتي احسن من الشيخ الطراكس احسن من اميمه بعزيه واش لاحظ الفيديو عندها واش تخلصات راه احسن لهم الشراب تدير مع عادل الميلودي راه قديم من ايام السيديات انت مازال واقيلا ديك الساعه في داركم كتلعبي حابه راه باش تسجلي مع عادل راه باش نقول لك انا ما كنكاريش على عادل انا كنهضر حيت انت خرجتي في فيديو هضرتي باش نهضر انا غنقول لك انت راه شويه خصك ديري عقلك تقيد الدري الصغير 18 عام باغي نشوف الحموشي خصو يتدخل في هذا الشيء هذا اقسم بالله خص الحموشي يتدخل في هذا الشيء هذا خاص قانون يطبق في المغرب ماشي يطبقوا علينا زواز تلقيح لا طبقوا علينا هادو التفاهه اللي كيعطيوها لولادنا اللي كيعطيوها لخوتنا راه حشومه واش دري صغير ولا متبع هذه هويه مشات عند دري صغير ملي ولات يقول لها انا نربيه غندير له هذه غنتزوج به هادشي راه خصو يتدخل فيه هادشي خصو القانون يتدخل فيه عاد تكونوا فاهمين القانون خصو يتدخل فيه هذيك هويه هذيك مسبق لها باش نهضر معاك وايمان شي ايمان المراه الحديديه هذاك راه مناجر وصعيب عليك بزاف باش توصلي ليها باش تقولي انا احسن منها باش احسن منها باش انت كتجرقي الوليدات ديالك سمحي واش تخي تغوتي عليهم خاص هذاك حقوق الطفل جمعيه حقوق الطفل وحقوق الانسان كتنوضوا وقتاش ما بغيتو ودوك الجمعيات اللي كينوضوا ديك الناس هذاك من كازا اللي جابك انت وداك الناشطه الجوكر الجوكر فين هي ديك الجمعيات اللي غندافعوا اش غديروا من التمثيل الجوكر نهضر عليك انت الجوكر نخرج لك فيديوهات اخرين الجوكر انت كتعرفني وانا كنعرفك مزيان والناشطه راه كتعرفني ونعطيكم على السمو الناشطه هادشي راه ما تنبغوش نهضروا خلينكم بعاد وحنا احترمونا غنحترمكم كاين شي حاجه خصكم تكونوا رجال الجوكر كنتي راجل غتخرج تهضر مزيان وتهضر شنو وقع نهار اللي جبتوها شنو وقع اما داك الدري جيتي عنده قنيطره بغيتي تكذبي عليه بغيتي ديري ديال تجي تبغي ديري البوز عادي راه ما غيبقاش يتعاطى معاه باش تكوني فاهمه وايمان راه صعيبه باش تخرج تهضر شي ايمان راه غتجي قدامها راه غتفصلك هادي ماشي غتفصلك بالعياق بالضريب ولا راه غتفصلك بمنعت راه خاسره على راسها زباله فلوس راه شتيها فين ساكنه وشتي شنو كاين الله يكمل لهم والله يزيدها انت حسدتيهم ملي خرجتي دابا كتهضري شكون سيرك هذاك الصحفي اللي غيسيرك ديك الناس كتبكي انا قول باتني كتهضرشي معايا دابا وليتي مع شوف خيخي ترجل شويه وهاد الناس ديال اليوتيوب والتفاهه بحال هذاك نزار كيزار واحد خاينا قنيطري كيدير ليا جور من موراه نيبالا ولا
انا راه ماشي انت نيبالا، انا راه ناو واشرحها مزيان. راه ما تنسكنش انا في شي بلاصه ولا غنتبوزا عليكم ولا دير عاود العالمه فقراء ونفتخر. ما عندناش وما خصناش الحمد لله، ما كنرضاوش نمدو يدينا، ما كنمشيوش لوحده تصيفط لنا في اوروبا باش كنهضر معاها غديني وانت راجل كتقول لي ما غديني، وكان راجل انت تقول غديني. ها قطع. اسمع نيبال دقينا بالفن والهضره باينه على الناس، النفاق فاق والصباغه باغا، المال والحرام نراب بسنداسي. طلع اخويا الزاكي نيبال ولا الياجور هذيك المرا الشارفه اللي اسبانيا كتصرف عليك فيني. راه ما كنتسيناش انا، راه بدراعي كنجيبها، راه كنخدم بدراعي وكنجيبها. باش نسالي معاك الهضره تجي الانستغرام وتنبح في الانستغرام وطلع هذا ودوك الكلاب اللي كيطلعوا غير كاملين كلاب. انا نقولها لكم، واللي راجل يهضر نجبد له التاريخ ديالو نجبدولو. باش نهضر دوك الكلاب اللي كتنبح معاك ديك الناريات فيني. ومورا الدور تا هو اللي تينقص تيهضر زكريا وعريوش انوار ديال تجي الميلودي هو اللي كيهضر. ونهار داك الدري اللي مشينا عنده السبيطار وصورناه راه قلت لكم من حقا نصور وشوف وتقول صيفط لك عمو الباريزي صيفط لك فلانه ما تنعرفهمش هذوك. الا كتعرفوهم نتوما كتلاحوا معاهم بحال الكلاب ما كنعرف حتى واحد، لا عمو الباريزي ولا الداودي الداودي سميره ما تعرف حتى واحد. نتوما اللي كتشهروا الكابا. سول عليا سميره الداودي مزيان، قولها انوار ديال تجي الميلودي كنت تعرفني مزيان، عارفه شنو ملي كانت هي ليه عارفه انوار ديال تجي الميلودي شنو كيدير. راه سكت الوجدي مول مصر اللي دابا مسدود بلا حدود. سكتو راه عاير العالم وسكتو انا وما بغيتش نبقى نهضر بزاف. نسينا راه غنسالي معكم الهضره فيني قانونيا باش ما بغيتو نسالي معكم الحفله تبقاو تنقصوا انا باش ما جيتيني نجي باش ما جيتيني انا غنجي. هذاك نيبال باش نقول لك اولدي انا صغار منك انت شارف فيني وكتمشي للشر كيصرفوها ما تصرفش عليا شي وحده باش تكون فاهم. باش تهضر عليا انا وتجبد تقول لي ولا تهضر على خويا زكريا زيكو كيدير الافلام القصيره كيخسر محتوى كيخسر فيلم. راه الناس ديال الافلام القصيره كيعرفوا تيخسروا اوقات. راه ماشي كيجي كيدير فيديو بحال هكا تيبدا يخطب على الناس حنا عارفين هادشي اللي كنديرو علاش كنعطيكم محتوى كنعطيكم موسيقى وكنعطيكم كلشي بحال هاد الفيديوز مابقاش كنبغي نديرهم. ولكن دابا غنبقى نرجع لكم علاش قلبتو على انوار ديال الميلودي. رجع لكم دابا وما كاين غير القاصح والقاصح تصرفوش عندنا الوليات فيني. باش نقول لكم واحد الهضره اخرى. راك عارفين الرجل العفطه الكارون اللي كيسالي تلوحو نديرو لوها شوفوا راه كامل فيني. راه ما عمركم غتورقوا عليا انا. السلام عليكم. المهم ساليت الفيديو. المهم تحياتي للناس اللي تفرجوا من الفيديو من الاول حتى الاخر. كنقول لكم شكرا وتحياتي لكم كاملين من عند خوكم انوار ديال جيل ميلودي كيقول لكم رجع دابا للقاصح وما كاين غنوزع عليكم فهمتيني. راه ما عارفين انا الميساج ملي كنهضر راه اقسم بالله العلي العظيم شي من اليوم تغرجع الانوار ديال شحال هادي قناه اللي مشات ما كنتوش مازال ما كنتوش الادسنس ديك الساعه مازال ما كتعرفوش شنو هو الادسنس ما كتعرفوش. نتحداكم اي واحد عنده الجيمال من 2001 كنتحداكم وكنتحداكم بالقوانين ديال اليوتيوب وبكل شيء. انوار ديال جيل ميلودي كيحيد كاملين الاخرين كاملين غنحطكم ماشي فوق الشوايه غنحطكم تحت الشوايه. لي فان ديالي خوتي وحبابي تحياتي لكم. حنا راه جمهور نموت عليكم. بارطاج جيم كومونتير النقد ديالكم مرحبا شكرا ابيانتو.